السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل الناس المحترمين اللي على دماغنا من فوق، اللي هم ظهرنا وسندنا في الشغل بتاعنا، ودايما هم اللي معانا في الحاجة الوحشة وحشوها عننا، الحاجة الحلوة بقولها لنا، الحاجة الكويسة دايما بنودينا إليها. أهلا بكم أهلا بكم، صباحكم زي الفل. طبعا احنا عملت معاكم الموضوع اللي انا بعمله ده كذا مرة، بتاع عارف الطيور والخرط ومش الخرط والكلام ده كله. بس هو الموضوع احنا الايام دي ان شاء الله، طبعا كل الناس عارفه ان الموضوع العلف غالي والعلف مبهدل الناس ومقلل مع الناس والطيور. احنا كل طيورنا لسه طبعا لسه في المرحله اللي هي الاولانيه بتاعت وبصراحه حته التصوير انا قليل فيها الايام دي، لان انا مش عايز اصور الايام دي في الطيور. يعني مش عارف، يعني حاسس ان انا مش مهتم بيها، او مش مهتم بالحاجه اللي انا عايز اعملها في القناه، لقلة تفاعل، لقلة يعني او انشغال بمعنى اصح. بس انا حبيت النهارده اعمل معاكم فيديو عشان اوريكم البط اللي موحى اتكلمت عنه في الفيديو بتاعها. البط ان شاء الله، هو البط انا قلت لكم هو شهرين يعني هو شهرين و10 ايام، شهرين ونص تقريبا. ما شاء الله البط كويس، انا هوريكم برضه دلوقتي. وفي بط اقل منه، يعني برضه في شهرين تقريبا برضه، او شهرين الا حاجه بسيطه. وده يعني الناس اللي في ناس كلمتني النهارده وناس كلمتني امبارح بالليل، من ساعه ما قالت البط ما شاء الله هو ممكن يتذبح، بس هو فيه سنه يعني لسه عاوز ياخد له سوا شويه كمان 10 15 يوم. هوريكم البط دلوقتي، وهوريكم وهنشوف لكم منه ريش، وهوريكم الحته اللي بتبقى فيها الدم مجسه جدين. يعني كل ما بتقل الدم في الريشه كل ما انت بتذبح. ماشي. ما شاء الله وزن البط كويس خالص. بصراحه راضي عنه. كان عمار وزن لي كام بطه كده، ما شاء الله يعني وزنهم يعدي الاتنين ونص. ولسه شوفوا يعني، ومع ان ده كله انا قليل في العلف. يعني بعرف بصراحه يعني بعرف مره واحده في اليوم. يعني هي المره ديت يعني الوقت الساعه 11 تقريبا، هي مره واحده في اليوم، بعرفها مره واحده في اليوم. من قله العلف، من يعني من قله ان انت ان حته الموضوع علف غالي بس مش اكتر. يلا بينا نخرج شويه. تعالى يا عمار هنا حد كده ورينا. دي عيش. انت كده حايش النور صح؟ لا حلو. طيب تمام. دي عيش اهون، وهنبدا نخرط شويه برسيم. بصراحه ام عمار ربنا يخليها يا رب، هي اللي شرط عليا دور البرسيم ده، وقالت لي على البرسيم. انت عارفين لو مش البرسيم ده انا كنت كان حصل لي حاجه. شايفين خرط الرجاله بقى، مش خرط الحريم. حلاوه الخرط ان هو بيشبع، العلف بيشبع الطير وبيفيده. البرسيم بيفيد، البرسيم بيفيد برضه مهما كان بيفيد. طبعا في ناس مش بيوصلها الكلام ده، في ناس مش بيوصلها البرسيم والكلام ده. احنا بقى الحمد لله في نعمه وربنا كرمنا، يعني دي بيزود معانا في دور العلف بس. حتى لو الخرط كبير، هو كده كده البطن الصغير بط كبير، الخرط بالنسبه له عادي، كبير صغير انت لو حطيت له عود كامل هياكله، ما بقولش لا. بس طبعا الخرط ده ما يتعملش الا الفراخ الجلد الصغيره، الصغيره اللي هي لسه يعني ايه بعد شهر كده. من بعد شهر ما ينفعش تحط ليهم، لان بيجيب لهم حاجات عندهم في بطنهم مش حلوه يعني. انما هو للكبير عادي، البط بياكل وبيشرب ومزاجه مية مية. عملنا الموضوع ده معاكم كذا مره قبل كده، هنحط معاهم دشه ونحط معاهم رده. طبعا اللي عنده خلطه واللي عنده مش عارف ايه، انا بصراحه جيت اجيب خلطه، مش كانت الخلطه بالنسبه لي يعني لقيتها تقريبا 350، فما رضيتش اجيبها، لان انا بعد كده هاجي ابيع. لو بعت البطه ب 100 جنيه ياه، ده مجرم في الاسعار، ده غالي في الاسعار. يقول لك البطه غاليه ب 100 جنيه. يا ريت محدش عايب عليا بقى يا جماعه في الموضوع الخط ده، انا على قد ما بعرف، على قد ايه ما بعرف.
ربنا يخليها ليا الحاجه بدر امي. كانت تخرج مثلا الكيس تلاقيها ماليه لها كيس خرط زي ده، بس ما شاء الله يعني حاجه من الاخر. منور حاجه يا عمار. نورك ونورك. نوري ماشي. ان شاء الله نعمل لكم فيديو عن الفراخ البلدي قريب قريب خالص، بس احنا مستنيين الفراخ بس تجمد شويه ونعمل لكم ايه فيديو عنها. وهنعمل ميزانيه كمان 100 فرخ بلدي في الايام الحلوه بتاعتنا دي. وهنعمل ميزانيه مش هقول لكم 100 فرخ ابيض، لا بس هنعمل ميزانيه فراخ بيضه برضه 50 ولا حاجه. رز. ها؟ روز. الرز ده لسه فاكر؟ كل ما اشتري من واحد يقول لي الرز ده فراخ رز، واجي ارص تلاقي الرز مات. لا حول ولا قوة الا بالله. والله كل واحد اشتري منه فراخ بيضة يقول لي بص بقى النوع ده رز اصلي، مفيش منه. ونيجي نبص الرز يفضل يومين ياكل اشكارة علف، وبعد اشكارة العلف ما تخلص بص نلاقي الرز نام في الحصان. يا عم رز قوم، يقول لك يا عم رز مين؟ ده انا سردت الكتاكيت. ده انت جايبني سردة. والله العظيم والله العظيم رميت 200 فرخ في يومين. 200 فرخ شلتهم رميتهم في بره كده في جورنا كده عندنا. 200 فرخ خلوني صرفت عليهم ال 200 صرفت عليهم 5000 جنيه. اخر فراخ منهم اللي كنت بشوفهم في وسط البط البيضه الصغيره دي كان بقالها انتوا عارفين كام؟ 50 يوم. يعني فراخ صغيره ما تجيبش كيلو وكانت 50 يوم. من ضمن الرز برضه. ها؟ من ضمن الرز. على الرز ما اقدرش اقول غير ربنا ينتقم من الظالم بس واللي غش. الظالم واللي غش، حكم اللي بغش ده ربنا عمره ما يكرمه ابدا. لانك مش بتغش فرد واحد، انت بتغش عيله كامله. يعني لما مصر لما ندان في 5000 جنيه عشان خاطر مثلا علف ودواء وحاجات من دي، ومش حرام عليه؟ هو ال 5000 دول بيجوا ازاي يعني؟ يجيلهم في الشهر. شايفين الخرط على النعمه؟ شوفوا هو ده الخرط المثالي. شوف الخرط عامل ازاي. نقول خرط موحة والخرط ده حتى مين اللون دول يا عمار؟ اللون دول صح؟ نحط حبة البرسيم دول بعيد ده الرد. ده ايه؟ رده. رده. ده 4 كيلو ب20. يا عيني انا على كده عمار غالي. الدشه اللي كنا بنشتريها ب 2 جنيه بقت الكيلو ب6 جنيه. ب 6 جنيه. عارفين الاول لما كنا لو الناس متابعاني كانت في قناه تانيه كده، القناه بتاعت الدكتور اللي بعتها انا كنت الحاجات دي بتتحط مع الخلطه. مفيش مره ما حطيت مثلا ذره الدش دي لوحدها كده، مفيش مره حطيتها كده. لازم يعني يبقى في دشه ورده وسرس وعلف وكزب كله. عشان كده البط كان بيبقى عندي ما شاء الله. تبص تلاقي البطه 2.5 شهر وناشفه للذبيح. وكزب القرمين برضه حلو. كزب الاناني جدع يا عم.
بس بقى لما نطلع فوق ونعرفهم ونوريهم البط واحنا مطلعهم. شفتهم العلف فوق؟ تعالوا شايفين بقى لما نطلعهم. افصل. لا بص كده. طبعا يا جماعه احنا مش راضيين نصور بره لان احنا مش عارفين لو هنخش عليهم هيطلعوا يجروا ومش عارف. احنا جبنا لكم مثلا 4 هنا من البط اللي هو الكبير خالص للذبيح، والبط التاني حتى عمار كده واحده من النوتيو دول. امسك على طول، امسك. ايوه ما شاء الله عليك، امسك. شايفين؟ طبعا انتوا شايفين لسه هو بنزل ايه دم على شوف في ايدين. طبعا دي لسه يعني هو حاجه بسيطه خالص، يعني ممكن 10 ايام بالكتير، بس 10 ايام 10 ايام ان شاء الله ويندبح. 10 ايام 15 يوم بالكتير خالص يعني. انما الكبير خالص التاني حتى لنا واحد من هو الكبير ده. امسك، حتى لنا حد كده. امسك ريشه، امسك شايفين ده ناشف خالص. ده للذبيح، دي للذبيح. ما شاء الله عليه يعني. البط ده عندي من زمان. دي للذبيح بقالها اكتر من 3 شهور بس ما شاء الله. اطلعهم خلاص كده، طلعهم بره كده بس واحده. دي كان فيديو البط شكله جميل، شكله جميل ان شاء الله، شكله جميل. انتظرونا فيديوهات تانية كتير معاكم وبيكم ان شاء الله، بنكبر وبنزيد. صباحكم زي الفل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.